Bonsoir, bonsoir mes amis. شنو أحوالكم؟ لاباس؟ أنا هاني نشرب في التيزان باللوريي et clou de girofle. فهمتوا؟ دونك تعرف علاش عملت ديريكت؟ لا لازمني نحكي على الموضوع متاع العركة متاع المطار. لا سي با نورمال. انا الحاجة اللي انا باهتة اللي انتوما كيفاش باهتين اللي يتعاركوا هكاكا. باهتين علاش باهتين؟ يا اخي ما جاتش هي كالغولة هذيك المرأة اللي شدت تونيسير قداش شدت هي نهارين ثلاثة ما نسيت، وطلعت على الكرسي وقامت تسيح وتعيط واسكت وسكر فمك وانتي اسكت خلينا نتكلم انا ما نبهتش والله انا نبهتها. كيف نرى جبدان الشعر والكلام الزايد والسياح وعياط وكالاستواغ ما نجموهمش. ايماجين انتي رجال ما نجموهمش. alors là c'est le comble. ما نجموش يشدوا ساعة شفتها كجماعة الفولارة بيان ايفيدامون ça cache quelque chose le foulard هكاك هو قالك يتخباو باسم تو انتي حتى فولارة كارك في تركينة فمك ساكت ما تتوريش روحك وما تظهرش نورمالمون ويصلح رايك وكل شيء. اما بالضرب وبالكلام الماسط وبالسفاهة vraiment quel niveau? mais c'est quoi ce niveau? c'est pas possible. طيارة تونسير وما أدراك وين ماشي عاد؟ تونس تركيا بيان ايفيدامون يا اخي. هو باش يتمسح هذاك التاريخ الكله مش باش يتمسح. شكون اللي يمشي لتركيا؟ كان اللي شفتوهم هذومكا. دونك مازالوا كان السيوفة باش تخرج في الطيارة. والله شي بكي سي فغي يا فاتن شي بكي. je n'en reviens pas كيفاش صار هذا كل في تونسير. نورمالمون كارهم طيشوهم من الشباك نورمالمون. والله كارهم طيشوهم من الشباك. لا ما يجيش هكاك. non c'est pas possible de subir un scandale pareil. ما ثماش واحد ما هبطش الفيديو. انا ما نهبطهاش ما نوسخش الميغ نتاعي انا مانيش مهبوله. اما شنو هذا؟ والاخر شدلها شعرها هكا المسربسب هذاك وبيجبد فيها فيه. مي كان نيفو شنو فريمون سي لا اونت يا سوسن. انا جيتي شوكي با ترو شوكي خاطر غيان نو ميتون من عند الجماعه الزنوس هذوما فهمت. دونك يصيروا عرك في الطيارات ويصيروا دي سكاندال. يا يو ميم دي ستار معناها دي ستار كي اون ايتي ميم بوني. هذيك إلتون باريس إلتون يا اخي مش شدوها وحطوها 6 أشهر في الحبس فهمتني وعطاوها لي ترافو ميناجي خاطر ندرشو اللي عملت في الطياره والاخرى. مي سا مي فريمون سي لا ديبانداد. احنا انا بيرسونيلمون اول مره نشوف اون فيديو اوسي شوكونت كو سا فهمتني. وصارت في بلادنا في طيارتنا ما عجبتنيش فهمت. كارهم يتعاقبوا الكل خاطر كلام ماسط وما سمعوش الكلام لو بيرسونيل نافيغون وفريمون بور اون هيستوار دو شيز ولا دو باجاج اللي هو سي سكاندالو. با بور تونسير بور المارك هذوما المصدى كلي زاميتوفلي هذومكا كلي حاسبين رواحهم
زعما عاقلة وهي ما تضرش ما تعملش الكلمة هكا طولها تقول فيها. On a atteint un niveau يا ليلى شايب. Mais alors on creuse, on creuse, on creuse, on est en train de... On creuse, hein, مازلنا on va creuser راهو. مازال on va creuser. مازال. فهمت؟ Le bâton et la carotte وشوف. Le bâton et la carotte وشوف. فهمت؟ Donc j'ai voulu en parler. على خاطر c'est vrai que l'akhliq تاع الناس avec tout ce qui nous arrive فزت على الاخر. فهمت؟ حق. أنا je suis en train de le vivre, ça je le vois quand je sors et avec ça ما نمشيش partout juste كان باش نقضي نمشي ونروح ما نحكيش وفي قهوة. لا سين كي ما شوكي سكل الزوز رجال يبوسوا في بعضهم بغير ماسك ويعنقوا في بعضهم. قال لك انا طبيب والاخر قال لك لا سي بون يلي فاكسيني وهذا. وزيد تكمل تشوف هالفيديو نتاع العرك في الطياره. كان جيت انا غادي يا ربي خليني نسكت خير. والله خليني نسكت خير. تعرف شنو ونطلع معايا كل كان هذيك اللي ساعة نخرج بها. نعرفش عند شكون باش تمشي. اما عند المراه اللي بالفولاره ولا عند الراجل اما يظهر لي عند المراه اللي بالفولاره خير. ساعة نطشها لها هذيك طول نحيها لها. فهمتني؟ هاك الامكس بيسبانه اللي عامله حتى فولاره راك مخنوقه بها ان شاء الله. بس كيفاش بالمظاهر وانتم تبداو اللطف. انا شفناكم. فهمت؟ يا سلوى لا يلزمنا نقفولها تونس. لا يفو دينونسي يلزمنا نقفولها. فهمت؟ فو با se laisser faire. شي عايف. Donc, je suis trop triste pour quand je vois ce nivellement vers le bas, cette atteinte à la violence, à la femme. حتى الراجل كيف يرى مرأة نورمالمون لما يعيطش وما يجبدلهاش شعرها وما اما احنا معناش المونتاليتي شي اللي ميديتيرانيان. الدم يدور في لحظة يدور الدم. فهمت؟ على خاطر سي لو سون يلي شو معروفين الادرينالين تطلع. فهمتني؟ بالكف بالبونيه كيما يعمل هكا في الشارع كيما يعمل في داره وراه ما تراوش كل مظاهر وكل. فهمتني؟ شكون وشكون يجبدوا السبتة يجبدوا العصا يركح بالبونيه. اما عاد كان شربوا شويه اللطف عاد سي با لا بين. سي لو كون تدخل للسبيطار كان شربوا شويه. هنا نسمعوا فيهم كيفاش معناها يحكيو dans les réseaux sociaux dans les radios à sujet social, les gens qui parlent de leurs problèmes في ديارهم يسخفوني انا surtout les femmes qui ne peuvent pas se défendre. فهمت؟ mais sinon la violence verbale elle est pire que la violence physique. فهمت الكلام اللي سمعته؟ والمرأة بالقهرة تبدأ ترجع له وتسبه بالقهرة. فهمت؟ دونك فريمون سي ديزولون. انا ما حبيتش نهبطها خاطر ما نحبش انا نضر تونسير. انا نتفخر بها تونسير. سي نوتر امبليم ناسيونال. فهمتني؟ دخلوا فيها جراثيم وسخوها مسخوها. Il faut vraiment prendre les choses en main sérieusement. Il faut absolument mettre de l'ordre ou que le personnel navigant يلزمو يكون vraiment d'une main de maître. فهمت؟ ما يجي يخليس العباد هكاك يتعاركوا وتوالت الحكايه. وحمد لله راه شكون تصور. حمد لله صوروا. فهمت؟ ولا رانا ما نسمعوا بشي. بون ابخي mais c'est intelligent ce qu'ils ont fait. خلي يفيقوا خلي يخافوا ان شاء الله يخافوا.
فهمت. دونك هما ديجا في لي بلاتو تيلي يشدوا في رواحهم. ساعات كيف تراه يقوم باش نخرج يقول لك خلينا نخرج خلي تركح بونيا. فهمت. يشدوا في رواحهم في لي بلاتو تيلي. فهمت. اما ce que j'ai vu dans la vidéo, c'est exactement, ça représente exactement l'origine de la nationalité. Hakeka. Et ils sont comme ça. Tu peux pas les changer. هكاك. فهمتني. كلمة كلمتين كان جبت له أمه وتشوف كان جبت له فهمت كيفاش جبد لها شعرها يكركر فيها. فهمتني. ما لقاش كيفاش يشدها. هو جاتك شعرك طويل عمل هكا جبدهولها. فهمت. وهي مقوديها بون قامت كي الجنة. ما لا وجعها ولا حتى شيء. أنا في بالي عطاها بونية قامت كي الجنة. فهمت. Ça me rappelle المجلس التأسيسي. فهمتني. Ça me rappelle un peu ça. Un peu, non, beaucoup. مش un peu. Ça me rappelle beaucoup. C'est le nivellement, c'est le niveau, c'est la mentalité, c'est l'éducation. الراجل يسب وينعل ويلا tous les droits وانتي المرأة تسكت. كان dans les familles الاخت زعما تسكت خاطر هذاك اخوها. حتى كان يضربها ما تكلمش. البو يسكت خاطر هذاك بوها كيف يضرب. فهمت. سي ليدوكاسيون دون لا فامي كي ا في سا. راهو كبروا بها. قعدت لهم. هو الراجل يسب والمراه يلزمها تسكت ما تراجعش. كي تراجع تولي ما يجيش يعاد يهبل هو خاطر هي مراه ما قاريش تراجع. يسبها وهي تسكت. فهمت. حاسيلو وصلنا في حالة معناها تعيسة. حالة piteuse معناها c'est la médiocrité dans toute sa splendeur. فهمت. c'est مش il faut que absolument que les choses soient prises en main et que l'éducation soit معناها reprise comme elle était avant. مش توا. فهمت. فوالا معناها كل مرة أنا واقفة في بحذا القهوة وخارجين جماعة من الليسي بحذا القهوة. فهمت. هادية طفلة كان بلاش تجين خير. لابسة كل الجينات هذومك كل خارجة من المكتبة. Elle portait les jeans, mais alors il y avait très peu de tissu, que les jeans troués. Mais alors les trous du haut de la cuisse jusqu'à la cheville, le trou. Donc c'était dégueulasse, c'est même pas beau, tu vois. Donc elle est allée au lycée comme ça. أنا كان بنتي لبست هكا باش تمشي تقرا في الليسي نطردها أنا من الليسي مش الليسي يطردها. أنا نخرجها ما عادش تقرا. D'accord. يا أخي il y avait une table de femmes que je connais pas d'ailleurs. J'étais tellement éhontée que j'ai voulu en parler. قلت لها المرأة c'est quoi ça. اللي كانوا يرجعوا للتنو هذيك la tenue de اللي كنا نلبسوا فيها قبل احنا le col la jupe et la tenue عندها اسم. فهمت. qui symbolise معناها l'école, le lycée, une tenue vestimentaire qui représente tout le monde. فهمت. قالت لي c'est des jeunes il faut les laisser. قلت لها هي مش ما خرجتش من البلفدير تعمل في دورها. راهي كانت تقرا في المكتب. كيفاش باش يقدرها البروفيسور ولا لي كاماراد نتاعها ما يقدروهاش كيف يراوها هكا الكرش عريانه. شي البلاد هذيا شنو هو الكومبورتمون هذايا ديغرادون. ماشي تقرا في المكتب كرشك عريانه un pull avec le ventre à l'air et le jean complètement un gruyère غادي من الجرويير. c'est quoi ça. Ça suffit, arrêtez. وينهم les parents وينهم les mamans. ما يطلوش على بناتهم كيفاش يخرجوا الصباح. ما يشوفوش بناتهم كيفاش يمشيو يقراو. سي نورمال صا. والله حالة هذا ماشي الكوجينة باش نسكر على التيزان اللي حطيتها تغلي. فهمت. شنو سي كوا سا.
دقيقة بربي. j'adore أنا boire de la دي tisane نموت عليها. فهمتي elle me détend, elle me donne beaucoup d'ondes positives. فهمت. Donc ce que je voulais dire c'est il y a beaucoup de برشا تهور وبرشا تسايب. تعجبني الكلمة أنا هذه، برشا تهور وبرشا تسايب. فهمتي؟ الكرش عريانة مانيش كلاسيك راني بالكل. Je suis très moderne comme femme. كرش عريانة et le pantalon troué فيه 1 mètre de trou منا ومنا. Il y a juste au niveau de la hanche et de la taille juste باش يتسكر الجين هكا هاو. هذيك لابسة تمشي بها تقرا للمكتبة. tu cherches la violence. مش ماشية تقرا، انت ماشية باش تاكل تريحة من عند واحد هكا، تلوش في تريحة من عند واحد هكا تقرا. الكرش عريانة في الشط، انت مالا في الشط كيفاش تهبط؟ كان في المكتب تهبط هكا، وفي الشط كيفاش تهبط؟ ماذا بيا نعرف، جي انفي دو سافوار كيفاش تهبط في الشط؟ ها سي انكرويابل صح. شنو هذا والله العظيم. سي اي وكوليج صديقيش ثم عزيزتي ما قريتكش. سي انتردي دو بورتي دي بانتالون تروي. برافو. حتى هي صدقية زادة، حتى هي صدقية وما أدراك. فهمت؟ سي نورمال صدقية. فهمتني؟ دمادم يقراو فيها صدقية. دونك يلزمهم يقارد سيت ايماج. لا يا لالا مالا هذا الليسي اللي بحذا القهوة اللي أنا نقول لكم عليها. الطفلة كرشها عريانة، أنا جيتي استوماكي. فهمت؟ اتل بوان كو جي رياجي. معناها قعدت نحكي مع المرأة قالت لي او فو لي ليسي لي جون. دورت راسي ما جاوبتها، حقرتها، خليتها تتكل تنبح وحدها. فهمتي؟ بالبيت تعمل لي لي جون وكل كيف اللي انا نحكي لها على جن. مني نحكي على لي جون هي قدامها تعديت وقعدت تغزر لها هي. فهمت؟ دونك فريمون بربي لي بارون soyez plus vigilants. Surveillez vos enfants. راهو l'âge هذايا entre 15 et 20 ans أبلد منه ما ثماش. il vire vers tout. فهمت؟ donc soyez prudents et faites attention. Ok? Voilà, c'était un petit clin d'œil pour vous mes amis. Bisous, je vous aime.